يا رب يا رب يا سميع يا بصير يا حي يا قيوم يا فاطر السماوات والأرض يا رب، كل من شاف هذا المقطع اللهم أسعده، اللهم وفقه، اللهم ارزقه، اللهم فرج همه، اللهم أسعد قلبه، اللهم افتح له أبواب الخير، اللهم استره تحت الأرض وفوق الأرض ويوم العرض عليه، اللهم اجبر قلبه جبرا يعجب منه أهل السماوات والأرض، اللهم أسعده سعادة يغار منها أهل السماوات والأرض، اللهم إن كان رزقه في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه وبارك له فيه، اللهم من نشر هذا المقطع ادخله جنتك بغير حساب ولا سابقة عذاب.